تحياتي لكل عم بتابعونا عبر موقع الفن بفقرة التوقعات، وكمان توقعاتنا للفترة المقبلة. رح نشوف تحرك إيجابي للاتحاد الأوروبي تجاه لبنان، وحنشوف فرملة انتفاضة الشارع المتفق عليها بهيدا الشهر، وكمان الوضع الأمني بلبنان رح يكون ممسوك بالفترة القادمة بإذن الله. ضلكم بألف خير و bye bye.